السلام عليكم خويا أيمن، أنا ابتسام من مدينة طنجة. السن ديالي 40 سنة، الوزن ديالي 70، طول مترو 57، البشرة ديالي بيضاء، الحالة الاجتماعية عازبة، ما خدامش غير في البيت. بغيت نشوف الناس يكون محترم وكيعرف بينه وبين الله، واللي باغي غير يتفنى ما يدخلش عندي. الله يجازيه بخير. النمرة ديالي هي 07 11 3 3 30 93 91. وشكرا. Alors مستمعي الكرام، استمعتوا للطلب ديال الاخت الكريمة ابتسام. اللي مهتم بالطلب ديالها يتواصل معها على رقم الواتساب ديالها، والله يسخر الجميع. بالنسبة للمستمعين الكرام، هذه فترة طويلة مازال ما حطيناش بعض la فيديوهات في البرنامج في القناة على اليوتيوب. ان شاء الله غادي ننزلوا عروض بزاف ان شاء الله، ونتمنوا الخير لجميع الاخوان والاخوات الكريمات. ما تنساوش الدعم، الله يجزيكم بخير، like partage. تحياتي لكم، ان شاء الله غادي ننزلوا كل نهار طلبات وعروض جديدة. شكرا لكم على المتابعة، مع السلامة ان شاء الله.